Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Personnellement, je suis très heureuse de vous faire cette vidéo. Ça fait bien longtemps ما خدمت لكمش وما حطيتلكمش une vidéo. Donc j'espère ما نطولش عليكم اكثر من هاك. ان شاء الله نعود كل خطره نحط لكم une vidéo. هاد لا فيديو غادي تكون سورتو ديستيني او نوفو باشوليي التلاميذ اللي نجحوا في البكالوريا مؤخرا دورة 2020. يعني غادي نحاول راهم الان في مرحله اختيار التخصصات الى اخره. دونك غادي نحاول نفيدكم بالشي اللي نقدر عليه وسورتو فيما يخص تجربتي الخاصه. Alors, surtout غادي نهضر لكم على لي شوا تاع لي زيكول سوبيريور نورمال سوبيريور المدارس العليا للاساتذه في الجزائر. بون اللي تعرفوا باللي لي شوا راهم عندكم ثلاثه، يعني باش تختار التخصصات عندك ثلاث اختيارات 1 2 3. بكري كانوا 10 شوا ومن بعد ولاو 5 ومن بعد دروك راهم 3. دونك لازم تختاروا التخصصات بدقه فريمون. لازم تعرفوا واش تحطوا باسكو كاين دي زيليف ولا كاين دي باشولي اللي من قبل يدو معدلات مليحه، يعني 14 14 15 وفي كو ما عرفوش يختاروا لقاو رواحهم في تخصصات اللي ما تليقش ابدا بالمعدل تاعهم، كانوا قادرين يختاروا صوالح افضل. علاه الخطا الاول اللي يديروه كاين التلاميذ اللي يختار تخصص اللي عالي بزاف على المعدل تاعو. ممكن يعني مثلا هو عنده 14 كالك وراه باغي يدير ميديسين وراه عارف بلي ميديسين راهي 15.50 وطلع، يعني 14 نقدروا نقولوا امبوسيبل يعطولك ميديسين وهو يروح يدير ميديسين يعمر بها لو بروميير شوا. باغ اكزومبل يدير ميديسين شيروجي دونتير ومن بعد يدير فارماسي. دونك الشيروجي دونتير فارماسي قادر اذا كان عندك 14 قريب 15 ممكن تصح لك، ممكن يعني من عام للعام يعني يتبدلوا المعدلات القبول، ولكن دو بريفيرونس تختار الشعبة ولا تختار التخصص اللي يكون اقرب للمعدل تاعك. وانتوما روحوا شوفوا المعدلات القبول تاع العام اللي فات، راهي كاينه بارتو تلقاوها في اليوتيوب فيسبوك، راهي بارتو. شوفوا معدلات القبول تاع الباك 2019 وهنا تقدروا تعرفوا نتوما وين راكم قريب، اي تخصص تكونوا قريب. هذه واحدة، يعني ما تروحش تطلع السقف التوقعات كما يقولوا، ما تطلعش عندك 14 كالك باغ اكزومبل تروح دير ميديسين ما يعطوها لكش، ولا باغ اكزومبل عندك 13 وكنت يا شعبة علمية وتروح دير مدرسة عليا لغة فرنسية ولا مدرسة عليا انجلي، امبوسيبل يعطوها لك باسكو الاولوية هنا راهي لشعبة اللغات. جيسبر لو ميساج كلير والرساله تكون وصلتكم. يعني في الاختيار تاع التخصصات اختاروا التخصص اللي يكون معدل القبول فيه، وشوفوا لنا السنوات اللي فاتوا كيفاش كانوا، يكون قريب للمعدل تاعك باش ما تلقاش روحك من بعد زيرو شوا، يعطوك شوا ما درتوش كاع في لا ليست تاعك وتولي في ندامه. دونك هذه هي حاجه الزوجه اللي بغيت ننبهكم ليها، هي انه في التخصصات الجامعية، جامعات أو مدارس عليا مهما كان، يعني التخصصات العلمية يقدروا يديروهم فقط اللي كانوا علميين في الليسي. كي نقول علميين في الليسي يعني سيونتيفيك ماتيلام تكنيك مات كاملين. التخصصات العلمية في الجامعة يقدروا يديروهم غير اللي كانوا علميين في الليسي، والتخصصات الأدبية يقدروا يديروهم اللي التخصصات الأدبية في اليونيفرسيتي يقدروا يديروهم اللي كانوا أدبيين في الليسي، أدبيين يعني لاتر ولا لي لونغ ولا ميم سيونتيفيك، ولكن لا بريوريتي تكون للأدبيين على لي سيونتيفيك في التخصصات الأدبية في الجامعة. بمعنى واحد يبغي يدير لغة فرنسية ولا أنجلي سواء في الجامعة أو في مدرسة عليا، غادي تكون أولوية إيفيدامون للناس اللي كانوا دارين لي لونغ في الليسي، ومن بعد يشوفوا مع لي سيونتيفيك. يعني المعدل القبول
تاع باغ اكزومبل نقولوا معدل القبول تاع اونغلي ولا فرنسي في مدرسه عليا غادي يكون عالي عند العلميين بالنسبه للادبيين، لانه هذاك التخصص تاعهم اللي كانوا لي لونغ في الليسي. نورمالمون لو ميساج اي بلو كلير. troisième point، وقبل ما نهضر على troisième point ما تنساوش كليكي سور جيم، سي بور مونكوراجي، وتاني باش تعاونوا هاد لا فيديو تطلع اكثر للناس اللي راهي محتاجتها. وإلا دا تعرفوا دي باشوليي اللي راهم بحاجه لهاد المعلومات، دونك شاركوا معاهم هاد لا فيديو ديريكتومون. ماذا بيا ولو يعني نفيد شخص واحد، تلميذ واحد بهاد لا فيديو ويفيدوا هاد المعلومات في الاختيار تاعو، vraiment je serai très très heureuse. Troisième point, ça concerne le transfert. كيفاش تبدل من تخصص لتخصص آخر. alors هنا لازم كلا هما غادي يعطولك ان شوا وانت غادي تبدل une autre spécialité. لازم يكون المعدل تاعك يأهلك للتخصص الأول اللي راك فيه bien sûr، ويأهلك للتخصص اللي راك باغي ديرو. Je vous donne un exemple concernant mon expérience personnelle. قلت لكم غادي نفيدكم بتجربتي الخاصة. في هذاك الوقت كان عندنا 10 شوا، دروك نورمالمون راه عندكم 3 شوا. alors انا درت في لي شوا 4e شوا درت école préparatoire en sciences économiques et de gestion، ومن بعد عاد باش درت الاختيار تاع المدارس العليا. pourtant المعدل القبول في ليكول بريباراتوار اللي درتها هي قبل كان اقل من معدلات القبول في المدارس العليا، ولكني انا اخترت ليكول بريباراتوار دو سيونس ايكونوميك اي دو جيستيون. دونك قريت فيها quelques jours voire 15 jours، ومن بعد j'ai changé d'avis et j'ai décidé de transférer mon dossier de l'école préparatoire à l'école normale supérieure. Alhamdoulilah, mon dossier a été admis. Pourtant, j'ai déposé mon dossier la dernière minute. Donc, faites attention à le délai. Le délai de transfert, qu'il y a une وقت وين ما يحبسوا ما يقولوش يقبلوا les transferts. Donc, faites attention surtout à ça. Le quatrième et le dernier point, ça concerne les écoles normales supérieures en Algérie. المدارس العليا في الجزائر. الحاجة الأولى اللي لازم تعرفوها سي كو كاع لي زونس في الجزائر متساويين، يعني كاع كيف مكاش واحده خير من وحده، باسكو اون فان كونت غادي يعطوكم لو ميم ديبلوم، سوا شهاده استاذ تعليم ابتدائي ولا شهاده استاذ تعليم متوسط ولا شهاده استاذ تعليم ثانوي. وبالمناسبه هاد الشهاده هاد لو ديبلوم ما تقدرش دير به حاجه واحده اخرى الا تبقى توجور في لونسينيومون في التعليم. لو بوين بوزيتيف، الشيء الايجابي في تخصصات المدارس العليا هي واللي نشوف انا ربما الشيء الوحيد الايجابي هو التوظيف المباشر. يعني بعد ما تكمل التكوين تاعك 3 ans ou bien 4 ans ou bien 5 ans تتوظف ديريكتومون في المنصب تاعك، او ربما نسموها النقطه الايجابيه هذه اولويه في التوظيف. الاولويه في التوظيف ماشي توظيف مباشر، باسكو كاين بعض التخصصات في بعض الولايات يعني ما يكونوش مناصب، ما يتوفروش مناصب في هذاك الوقت. بعض الاحيان يخدموا في غير اطوارهم. استاذ تعليم ثانوي يخدم في الابتدائي بما يسمى بالانتداب، ولكن يبقى توجور عنده الاولويه في التوظيف. يعني كل ما يتوفر المنصب يستدعيوه بيان سور ويروح للمنصب تاعو. هذا شيء ايجابي يعني، وهذا ماشي مزيه، ما يديروش فيك مزيه كما نقولوا، هذا حق يكفله القانون، يعني اولويه التوظيف. الشيء السلبي لو بوين نيجاتيف، انا جو فوا بلي الدبلوم هذاك اللي تعرفوه راه يسموها شهاده استاذ تعليم ابتدائي او متوسط او ثانوي، سي با ليكيفالون تاع لا ليسونس ولا تاع لو ماستر. يعني ماهيش شهاده ليسانس، ماهيش شهاده ماستر. وعلى هذا الشيء ماهوش مليح، نقطه سلبيه، لانه كاين اللي يبغوا يكملوا دراسه تاعهم، ils veulent poursuivre leurs études universitaires، دونك يروح يبغي يكمل الماستر وهو عنده شهاده استاذ تعليم ابتدائي، دونك قرا 3 ans نورمالمون راهي لا ليسانس، الوغ كو نو ماهيش لا ليسانس. كي يروح يسجل في الجامعه اللي يقلو يزيد عام باه يدخل للماستر. وإلا كان أستاذ تعليم
متوسط راه قاري 4 ans دونك ماشي يزيد عام ويكمل ماستر نو يروح يقرا 2 ans باش يدي الماستر. واذا كان قاري سي ان بي اس بروف d'enseignement secondaire راه قاري 5 ans في لو ان اس دونك 5 ans ماهيش ما داش ماستر سي با ان ماستر دونك لازم يكمل عام في الجامعه باش يدي الماستر. هذه النقطه السلبيه فقط فيما يخص لو ديبلوم تاع لو ان اس. كاين نقطه اخرى une différence entre les universités ou les spécialités في l'ENS c'est que les spécialités scientifiques في المدارس العليا تدرس باللغة العربية. par contre l'université يقراهم en français كيما sciences physique ou les mathématiques. هذه je vois pas c'est une différence c'est pas un point positif ou la négatif كل واحد شي يساعدو كاين اللي تساعدو اللغة العربية وكاين اللي يساعدو le français. Et voilà, sur ce, je termine la vidéo. J'espère que j'ai pu vous rendre service grâce à ces informations. Inch'Allah تكونوا استفدتوا من هذه المعلومات ونعاود نأكد اللي يعرف أي شخص ممكن يفيدو هذه المعلومات يشارك معه لا فيديو. بالتوفيق إن شاء الله ونجاحات أخرى مزيدا من النجاح وإلى الملتقى إن شاء الله.